الدرس الثالث: الحروف الهجائية بحركة الضم. الألف همزة فوقه ضمة. الحركة التي فوق الألف هي حركة الضم وتسمى ضمة. الألف همزة فوقه ضمة ينطق أو. أو أول الكلمة أكلا. أو وسط الكلمة ذأبا. أو آخر الكلمة لواء. انظر إلى صورة أو أول الكلمة وإلى صورته في وسط الكلمة وإلى صورته في آخر الكلمة. حرف الباء بحركة الضم ينطق بو. الباء فوقه ضمة ينطق بو. بو أول الكلمة بسطا. بو وسط الكلمة كبرا. بو آخر الكلمة يهب. انظر إلى صورة بو أول الكلمة بسطا وإلى صورته في وسط الكلمة كبرا وإلى صورته في آخر الكلمة يهب. تو. حرف التاء بحركة الضم ينطق تو. حرف التاء فوقه ضمة ينطق تو. تو أول الكلمة تركا. انظر إلى صورته أول الكلمة تركا. تو وسط الكلمة كتب. كتب. تو آخر الكلمة فرات. انظر إلى صورة تو في آخر الكلمة. ثو. حرف الثاء فوقه ضمة ينطق ثو. ثو ولا بد من إخراج جزء من اللسان عند النطق بالثاء. ثو. ثو أول الكلمة ثقبا. انظر إلى صورته في أول الكلمة ثو وسط الكلمة كثرا. انظر إلى صورته في وسط الكلمة ثو آخر الكلمة يرث. انظر إلى صورة ثو في آخر الكلمة. جو. حرف الجيم فوقه ضمة ينطق جو. جو أول الكلمة جرحا. انظر إلى صورته في أول الكلمة جو وسط الكلمة عجما. انظر إلى صورة جو في وسط الكلمة. جو آخر الكلمة زجاج. انظر إلى جو وصورته في آخر الكلمة. حو. حرف الحاء فوقه ضمة ينطق حو. حو أول الكلمة حملا. انظر إلى حو في أول الكلمة. حو وسط الكلمة سحب. انظر إلى حو وصورته في وسط الكلمة. حو آخر الكلمة ملح. انظر إلى حو وصورته في آخر الكلمة. الحاء كتبت كاملة. خو. حرف الخاء فوقه ضمة ينطق خو. خو أول الكلمة خبزا. انظر إلى صورة خو في أول الكلمة خبزا. خو وسط الكلمة سخنا. انظر إلى صورة خو في وسط الكلمة. خو آخر الكلمة سلخ. انظر إلى صورة خو في آخر الكلمة. دو. حرف الدال فوقه ضمة
ينطق دو. دو أول الكلمة دهنا. انظر إلى صورة دو في أول الكلمة. دو وسط الكلمة مثل مدن. انظر إلى صورة دو في وسط الكلمة. دو آخر الكلمة يعد. يعد. انظر إلى صورة دو في آخر الكلمة. ذو حرف الذال فوقه ضمة ينطق ذو. ذو. ولا بد من إخراج جزء من اللسان عند النطق بالذال. ذو. ذو أول الكلمة ذكر. ذو وسط الكلمة عذبا. انظر إلى صورة ذو في وسط الكلمة. ذو آخر الكلمة نبذ. انظر إلى صورة ذو في آخر الكلمة نبذ. رو حرف الراء فوقه ضمة ينطق رو. رو أول الكلمة رباع. انظر إلى صورة رو في أول الكلمة. رو وسط الكلمة قربا. انظر إلى صورة رو في وسط الكلمة قربا. رو آخر الكلمة عمر. انظر إلى صورة رو في آخر الكلمة عمر. زو حرف الزاي فوقه ضمة ينطق زو. زو أول الكلمة زكما. انظر إلى صورة زو في أول الكلمة. زو وسط الكلمة حزنا. انظر إلى صورة زو في وسط الكلمة. زو آخر الكلمة موزو. انظر إلى صورة زو في آخر الكلمة سو. حرف السين فوقه ضمة ينطق سو. سو أول الكلمة مثل سمع. انظر إلى صورة سو في أول الكلمة. سو وسط الكلمة حسنا. انظر إلى صورة سو في وسط كلمة حسنا. سو آخر الكلمة نعاس. انظر إلى صورة سو في آخر كلمة نعاس. شو حرف الشين فوقه ضمة ينطق شو. شو أول الكلمة مثل شرب. انظر إلى صورة شو في أول كلمة شرب. شو وسط الكلمة نشر. انظر إلى صورة شو في وسط كلمة نشر. شو آخر الكلمة فرش. انظر إلى صورة شو في آخر كلمة فرش. صو حرف الصاد فوقه ضمة ينطق صو. صو أول الكلمة صبغ. انظر إلى صورة صو في أول كلمة صبغ. صو وسط الكلمة فصح. انظر إلى صورة صو في وسط كلمة فصح. صو آخر الكلمة فرص. انظر إلى صورة صو في آخر كلمة فرص. ضو حرف الضاد فوقه ضمة ينطق ضو. ضو أول الكلمة ضربا. انظر إلى صورة ضو في أول كلمة ضربا. ضو وسط الكلمة نضرا. انظر إلى صورة ضو في وسط كلمة نضرا. ضو آخر الكلمة مرض. انظر إلى صورة ضو في آخر كلمة مرض.
كتبت الضاد كاملة. طو، حرف الطاء فوقه ضمة ينطق طو. طو أول الكلمة مثل طوردا. انظر إلى صورة طو في أول كلمة طوردا. طو وسط الكلمة بطنا. انظر إلى صورة طو في وسط كلمة بطنا. طو آخر الكلمة مثل رهطو. انظر إلى صورة طو في آخر كلمة رهطو. ضو، حرف الضاء فوقه ضمة ينطق ضو، ولا بد من إخراج جزء من اللسان عند النطق بالضاء. ضو. ضو أول الكلمة ظلم. انظر إلى صورة ضو في أول الكلمة. ضو وسط الكلمة عظم. انظر إلى صورة ضو في وسط كلمة عظم. ضو آخر الكلمة يعظ. انظر إلى صورة ضو في آخر كلمة يعظ. عو، حرف العين فوقه ضمة ينطق عو. عو أول الكلمة عهدا. انظر إلى صورة عو في أول كلمة عهدا. عو وسط الكلمة مثل صعبا. انظر إلى صورة عو في وسط كلمة صعبا. عو آخر الكلمة يضع. انظر إلى صورة عو في آخر كلمة يضع. كتبت العين كاملة. غو، حرف الغين فوقه ضمة ينطق غو. غو أول الكلمة مثل غرف. انظر إلى صورة غو في أول كلمة غرف. غو وسط الكلمة مثل صغرا. انظر إلى صورة غو في وسط كلمة صغرا. غو آخر الكلمة صمغ. انظر إلى صورة غو في آخر كلمة صمغ. كتبت الغين كاملة. فو، حرف الفاء فوقه ضمة ينطق فو. فو أول الكلمة فهم. انظر إلى صورة فو في أول كلمة فهم. فو وسط الكلمة سفق. انظر إلى صورة فو في وسط كلمة سفق. فو آخر الكلمة مثل يقف. انظر إلى صورة فو في آخر كلمة يقف. كتبت الفاء كاملة. قو، حرف القاف فوقه ضمة ينطق قو. قو أول الكلمة قبض. انظر إلى صورة قو في أول كلمة قبض. قو وسط الكلمة مثل ثقل. انظر إلى صورة قو في وسط كلمة ثقل. قو آخر الكلمة يثق. انظر إلى صورة قو في آخر كلمة يثق. كتبت القاف كاملة. كو، حرف الكاف فوقه ضمة ينطق كو. كو. انظر إلى صورة كو في أول كلمة كسر. كو وسط الكلمة. انظر إلى كو في وسط كلمة أكلها. كو آخر الكلمة مسك.
انظر إلى صورة كو في آخر كلمة مسكو. لو، حرف اللام فوقه ضمة ينطق لو. لو أول الكلمة لفتا. انظر إلى صورة لو في أول كلمة لفتا. لو وسط الكلمة خلص. انظر إلى صورة لو في وسط كلمة خلص. لو آخر الكلمة مثل يصل. انظر إلى صورة لو في آخر كلمة يصل. مو، حرف الميم فوقه ضمة ينطق مو. مو أول الكلمة مسحا. انظر إلى صورة مو في أول كلمة مسحا. مو وسط الكلمة مثل كملا. انظر إلى صورة مو في وسط كلمة كملا. مو آخر الكلمة مثل كرم. انظر إلى صورة مو في آخر كلمة كرم. نو، حرف النون فوقه ضمة ينطق نو. نو أول الكلمة مثل نقل. انظر إلى صورة نو في أول كلمة نقل. نو وسط الكلمة مثل جنب. انظر إلى صورة نو في وسط كلمة جنب. نو آخر الكلمة مثل يزن. انظر إلى صورة نو في آخر كلمة يزن. كتبت النون كاملة في آخر الكلمة. هو، حرف الهاء فوقه ضمة ينطق هو. هو أول الكلمة هبش. انظر إلى صورته في أول كلمة هبش. هو وسط الكلمة سهل. انظر إلى صورته في وسط الكلمة. هو آخر الكلمة مثل دعاه. انظر إلى صورة هو في آخر كلمة دعاه. وو، حرف الواو فوقه ضمة ينطق وو. وو انظر إلى صورة وو في أول كلمة ولد. وو وسط الكلمة. انظر إلى صورة وو في وسط كلمة سودا. وو آخر الكلمة مثل سهو. انظر إلى صورة وو في آخر كلمة سهو. يو، حرف الياء فوقه ضمة ينطق يو. يو أول الكلمة مثل يمن. انظر إلى صورة يو في أول كلمة يمن. يو وسط الكلمة مثل غيوم. انظر إلى صورة يو في وسط كلمة غيوم. يو آخر الكلمة مثل جري. انظر إلى صورة يو في آخر كلمة جري حيث كتبت الياء كاملة. والآن ننتقل إلى التدريبات. تدريبات على الحروف الهجائية بحركة الضم. التدريب الأول: استمع وضع خطا تحت الحرف المسموع. 1. ترك. ترك. الحرف الناقص هنا دو أم تو أم طو. 2. ظلم. ظلم.
الحرف الناقص هنا ضو أم ذو أم ثو. 3 فرش فرش. الحرف الناقص هنا فو أم عو أم قو بناء على ما سمعت. إجابة التدريب الأول: الحرف المسموع في ترك تو، وفي ظلم ظو، وفي فرش فو. التدريب الثاني: انطق ما يلي مراعيا النطق السليم للحرف. 1 حمر خمر حمر خمر. انظر الفرق في النطق بين حو حمر وخو خمر. 2 سرر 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 سرر. انظر الفرق في النطق بين سو وصو. 3 درر ضرر درر ضرر. انظر الفرق في النطق بين دو وضو. ظلم ذكر ظلم ذكر. انظر الفرق في النطق بين ضو وذو. ظلم ذكر. 5 سدف شدف سدف شدف. هناك فرق بين نطق سو وشو. 6 صفق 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 صفق. انظر الفرق في النطق بين سا وصا. صفق صفق. 7 منح منع منح منع. انظر الفرق في نطق الحاء والعين حاء وعاء. منح منع. التدريب الثالث: رتب الحروف لتكون كلمة عربية صحيحة. 1 تو دا ري. نريد أن نرتب هذه الحروف لنكون كلمة عربية صحيحة. 2 ثا لا قو. نريد أن نرتب هذه الحروف. 3 هو سا لا. نريد أن نرتب هذه الحروف لنكون كلمة عربية صحيحة. إجابة التدريب الثالث: ترتيب الحروف لتكوين كلمات صحيحة. 1 طردا. 2 ثقلا. 3 سهلا.